الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة إن شاء الله موضوع بسيط عن لو عندي الياجة قميص أو أي ملابس أنا بنلبس، إزاي نجلبها؟ طب بنجلبها ليه؟ طبعا من اللبس ومن العرق ومن المكوى ومن الاستخدام. بتبدأ يا إما تتاكل من أعلى تتقطع يعني، يا إما لونها يتغير تصفر أو لونها يبقى مش لون القميص، بالرغم من إن لون القميص ما زال لونه كويس والقميص سليم ومية مية. فأنا هنعمل إيه؟ هنحل اللياقة ونقلبها. يعني إيه نقلبها؟ يعني هنخلي الجزء التحتاني هو الجزء العلوي والجزء اللي كان أعلى هيبقى أسفل، وبالتالي هتتظبط. وهنوري لحضراتكم إن شاء الله الكلام ده هنعمله إزاي. اهي شوف الياقة من تحت شكلها حلو عاملة ازاي، بالرغم من انها من اعلى كانت صفرة وشكلها مش مظبوط. طيب لو عندي فتاحة زي ده اهي ممكن احل الياقة بيها. ما عنديش طبعا، اللي هو ما عندوش طبعا مكنة خياطة او او مش ترزي، يعني عنده مكنة بس هو مش ترزي، مش هيبقى عنده الفتاحة دي. فمش مشكلة، يعني انا ممكن نحل بموس حلاقة عادي خالص، أو ممكن بموس حلاقة عادي خالص ممكن نحل برضه. بس طبعا عاوز لا شد ولا الكلام ده كله، نحل بالراحة عشان ما نقطعش ويبقى أنا بوظت. أهو أنا حل الجزء، هنكمل الجزء اللي فاضل أهو. بنبدأ بالراحة خالص، فتلة في فتلة بالراحة كده نحله وما نشدش، لأن طبعا القميص برضه معنى إنه وصل كده يبقى معناه مش هيستحمل لا شد ولا غيره. لو موس نشد سنة صغيرة بحيث الفتل تظهر، والفتل اللي ظهرت نبدأ إيه نقطعها بالموس، ويكون موس طبعا موس حاد وموس كويس بالمنظر ده كده. نشد شدة خفيفة يبان الخيط، نبدأ نقطع الخيط اللي باين بالراحة. يا إما باستخدام الفتاحة، أو برضو الخيط اللي يبان نبدأ نحله بالمنظر ده كده. المهم هنحل الناحيتين. طبعا بيبقى متخيط القميص من ناحيتين بالنسبة للياقة، يعني هنحل الناحيتين بالراحة خالص. بس اديني خلصت كده ايه حل الياقة من ناحيتين بالمنظر ده. انا عندي الياقة بقى كده. ادي الجزء اللي هو العلوي اللي شوف لونه عامل ازاي، لونه اصفر ولونه بايظ خالص اهو. ومن اسفل شكله عادي خالص ومية مية. اول خطوة نبدأ نعمل ايه؟ نبدأ نكوي الياقة بالراحة كده. هنبدأ نبخها كده بخة بسيطة، ونبدأ نكويها عشان نفردها، بس عشان بتبقى الياقة اصلا مكشكشة كده من تحت ومش مظبوطة. فنبدأ نكويها كلها الاول عشان نفردها فردة مظبوطة وتبقى كويس. ونحافظ على الأجزاء الداخلية ده، الجزء بتاع الخياطة ده اللي هو الجزء ده ما نخليش يطلع كده، نخليه متن للداخل زي ما كان، سواء كان هنا أو الناحية التانية دي. يخليهم للداخل عادي، ما نفردهمش، نسيبهم زي ما هم. ونكوي الياقة كويس. طبعا هنكوي الياقة من الناحيتين، يعني مش من ناحية واحدة، سواء كان الجزء العلوي أو الجزء السفلي. بس أنا كده خلصت إيه، كي الياقة كده مكوى نظيفة كده. طبعا يعني يفضل الفتل دي كلها نشيلها طبعا عشان ما تبقاش ايه مظهرها مش كويس. هنحاول برضو نشيل الزرار ده بتاع الياقة ده، لان طبعا هيبقى ايه، هيبقى معكوس، يعني بدل ما كان في الاعلى هيبقى في الداخل، فما اصبح ماليش لازمة كده. آه. نشيل الزرار اللي هو كان في الياقة ده روح. جينا للشغل العملي بقى على المكني. بعد ما كويت الياقة وظبطتها، نركز عشان ما نركبهاش مقلوبة تاني.
اللي هي جاي. طيب نركز هنا بقى. الجزء بتاع اللياقة مكان اللياقة ده هنبدأ نخلي القميص على وشه. يعني ده وش القميص من أعلى من بره يعني، والقميص من جوه. ونبدأ نخيط على الظهر. يعني نمسك القميص نفرده، الداخل بتاعه تحت والخارج بتاعه فوق في الأعلى كده. يبقى دي البداية عشان بس ما نركبش اللياقة مقلوبة تاني. طيب بعد كده نمسك اللياقة نعمل ايه؟ اهو الجزء اللي كان اللي مش مظبوط اهو في الأعلى في دي كده. طيب بعد كده نبدأ نعمل ايه؟ اهو هنبدأ نمسك ناحية واحدة بس من القميص. يعني من الحرف ده، هو الحرف العلوي ده هو بس اللي هنحطه على القماشة، ونسيب التاني يعني مش هنحط الاتنين. اهو نفتحه بالراحة كده بحيث يبقى فيه ناحية واحدة منه، والحرف بتاعه متن للداخل زي ما هو. ونبدأ نظبط بداية اللياقة مع بداية القميص بالمنظر ده كده. اهو ونحطه تحت الإبرة، وننزل الإبرة في القماشة تقوم. اتأكدت كده إن مفيش حاجة تتحرك من مكانها. ده من بداية الخياطة. ننزل الإبرة في القماش، يقوم أنا نزلتها في الوضع عشان الدواسة طبعا والحركة بتزج القماشة، ممكن تحركها لي من مكانها. أهم شيء البداية تكون متظبطة مع بعضها بالظبط عشان يبقى المظهر شكله كويس، ما يبقاش واحدة سابقة وواحدة عجبانة. أهو شوف أنا تاني ديكها فين؟ أهي تاني التحتانية أهي هناك تحت يم الناحية التانية وتانيها عشان المكنة ما تاخدهاش معاها فيدي. بس حتة بقى نخلي بالنا من كل شوية نبص لدي ونبص دي، يعني نيجي فارتهم على بعض وشادد بديه شادد بديه شادد بحيث اللياقة تبقى مع القماش. نشوف ان هم متظبطين مع بعض ولا لا، عشان ما نفاجئش بالاخر ان واحدة ازيد من واحدة مثلا صبعين ولا صوبع ولا 2 سنت ولا غيره، فمش هنعرف نعالج. لكن لما نلاقي واحدة سابقة من بعيد عن التانية نبدأ نرخي دي ونشد دي بحيث في الآخر يطلعوا الاتنين إن شاء الله مظبطين. هي الفن في تركيب اللياقة كلته بالمنظر ده. حتى بالنسبة للترز المبتدئ اللي هو مش هيعرف يظبطها بالظبط، يا إما يثبتهم بالراحة كده بغرزة واسعة بإبرة عادية خالص بحيث يخليهم الاتنين قد بعض بالظبط، يبقى رايح نفسه من الوش كده. يا اما يعلم بقلم رصاص كده ولا غيره على نص دي ونص دي بحيث يبقى عارف ان هو وصل للنص ولا ما وصلش، وصل الحرف ولا ما وصلش، ويخيط بالراحه خالص ويظبط دي فوق دي اهي. طبعا في ناس مننا ياما عندها مكن في البيت وعنده قميص زي ده هو كده. شوف بص البدايه هنا متظبطه مع البدايه ازاي. فطبعا يستخدم المكنه في انه يعمل حركه زي دي. ده القميص يعتبر احياه كده تاني. طيب لو ما عندوش مكني مفيش مشكلة، هو كده خد الفكري ان هي ممكن لياقة القاموس اللي مش مظبوطة دي ممكن تنجلي، بيروح بها لترزي يديله 5 جنيه ولا غيره ويقلبها له. ده كده احيا بيها القميص ويقول له على الفكر. اهو هنوريكم الصوت اهو. طيب كده انا خيطت الناحية التانية وخلصت منه. هنبدأ بقى نقلب القميص على الناحية التانية عشان نخيط الناحية التانية.
ونبدأ برضو ايه نشد الاتنين مع بعض كده، يعني ما نسيبش المكنة واخدة راحتها كده، لا نبقى شادد وفارد ومظبط عشان دي لياقة قميص. لان انا ممكن لو خيطتها طبعا مش مظبوط هيبقى منظرها مش كويس، يبقى انا مش هنلبسه اصلا. نفرد بالراحة كده ونظبط كل شيء كده. بس انا كده وصلت فين للاخر كده. بس كده خلصت اللياقة. ادي الجزء اللي انا ركبته بقى هو اللي في الاعلى كده. بص الجزء اللي مش مظبوط بقى تحت. كل اللي طبعا اللي هنعمله بعد ما ركبت الياقة بالمنظر ده كده اهي. يعني كده القاموس من الداخل اهو، واللياقة بتبقى وش طبعا دي وشها الاعلى كده. هنبدأ نكويها كوية نظيفة بقى كده، هنلاقي القميص منظره كأنه جديد تاني. نتمنى الموضوع يكون أفاد حضراتكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش الاشتراك في القناة بالضغط على اشتراك أو سبسكرايب. طيب بعد الضغط على اشتراك ما تنساش نضغط على الجرس ونعلم هو ونعمل حفظ عشان يصلك جديد القناة، ثم الضغط على إعجاب أو لايك، ثم مشاركة الموضوع أو شير. وجزاكم الله خيرا.